السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ شحال ما حطيت لكم حتى شي حاجه. اش نقول لكم؟ صراحة هذا الفيديو فاش شفتو انا بعدا صدمني، صراحة صدمني. المهم خليكم مع هذا المقطع وديروا الكيت الا كنتو جالسين عند عائلتكم. هادشي راه ما تيعجبش هادشي، والله الا ما فيه ما يتعجب. والعلم مرتو ما كتلبس التكشيطه بلا سروال. مرتي كتلبس التكشيطه بالسروال، مرتي كتلبس البيجامه بالسروال. مرتي الا جلست ودارت رجل على رجل كيبان لك السروال، ما كتبان لكش اللحم. الراجل اللي كيكون ذكر، واخا قال لك الراجل كيكونوا عنده جوج فولات، كاين اللي كيكون عنده الفول وما كيكونش عنده البانداغالو. المراة اللي تعرف فيها مجوجه وعندها الذكر في الدار كتلقى عندها هادو، كتلقى عندها les hanches، كتلقى عندها الصدر، كتلقى عندها المؤخره. هذيك هي اللي تقول عندي الراجل في الدار، ماشي مرا دايرة بحال اللي كنطلبوا بها الشتا. ها الشتا صبي صبي وليداتك في القبي. احنا كنعرفوا المراة المجوجه كتهور. المهم سمعتوا هاد السيد هذا كيتاجر في مرته، هادي راه تجارة في البشر. جالس كيهضر على المؤخرة ديالها وتيقيس ليها في ضرب لها في خيداتها وفي صدرها والفحل ما الفحل. وهاد الهضرة راه ما كتقالش كاع الهضرة. ما عرفتش انايا علاش هادو باقين تيحطوا الفيديوهات وباقين في اليوتيوب. هويام مشات، ود الشينويه، فتيحه، هذيك افكار بسيطة اللي شدوه كيطحنوه. وهاد العصابة ديال فاس مازال باقين تيدوروا. واش غتجي وقيتهم ولا غيبقاو يدوروا عندنا بحال هكايا؟ هاد القنوات ديال سوء الذوق والله ما عندهم شي ذوق. ديروا محتوى، ما قلناش لكم لا، تفرجوا فيكم نشجعوكم، ولكن باش توصلوا لهاد الحقاره هذه راه كتسمى ماشي حقاره، كتسمى الدعاره هذه عبر الانترنت، كتسمى الدعاره. شوهتونا، ضحكتوا فينا الجيران، ضحكتوا فينا اللي سوا اللي ما يسواش. كيسحبوا كاع الناس بحال هكا، كاع المغاربة بحال هكا، العائلات المغربيات والبنات المغربيات كلشي تيعير فيهم، كلشي تيطيح من قيمتهم، وهما القيمة اللي عندهم راه ما كايناش. هما راه الحداقه والزين والنقا وكلشي فيهم. هاد الجنس هادو ما عرفتش منين يخرجوا. على حسب الادسانس جالسين واحد طعن في واحد، راه الطعن هذا واحد كيطعن في واحد وبيناتهم العائلة. حنا عارفين كراك راجل، كل ما كنتش راجل ما غاديش تتزوج ما غتولدش. عارفين كراك راجل، عارفينك ماشي ذكر. حنا عارفين والله اعلم. الاحترام فين كاين وفين وتعط الله المشاهدين نتوما، تعط الله اش تقولوا في هاد الزوج هذا وتمسخوا. وهو بعدا مسخوخ، هو مسوخ. انا ما بغيتش نكثر عليه حيت مسوخ مسوخ. قال لك انا ما عرفتش قال ليها، ما بغيتش نعاودها لان قلت الحياة. انا قلت الحياة ما عنديش معاها، وقلت الادب ما عنديش معاها، وقلت الصواب ما عنديش معاها. وهادو راه فاتوا الحدود، فتوا الحدود، فتوا الحدود بزاف، فتوا الحدود. خاص الجمعيات تنوض، الجمعيات تنوض وتنوض تحيد هاد المنكر. هذا راه منكر، هذا راه منكر. احنا كنتفرجوا قدام في اليوتيوب، كنتفرجوا قدام ولادنا، قدام عائلتنا. خصنا ضروري حنا نهربوا للكوزينه باش نتصنتوا. المهم انا راه عاد تيخرج لنا الفيديو ديالكم، راه ماشي حنا متبعينكم ولا باغيين نعرفوا شنو عندكم، ماشي حنا من القاطع ديالكم، فهمتوني؟ ولا غير حنا عاد كطلعوا لينا كنقولوا اجي نشوفوا هادو مالهم، عاد كنلقاوكم من الحزام من تحت. عيقتوا والله الا عيقتوا، عيقتوا. كنتو في الطياب وفي خليوكم تما. ودابا المعاطيه والمعاطيه المعاطيه المعاطيه، كنتي كتشوفي جوج كيتعاطاو في الزنقة، كتفرقيهم كتقول لهم الله يسامح مسامحة، كيمشيو في حالهم. دابا المعاطيه ولات في اليوتيوب. انا نحط فيديو، نعطيك نعطيك نعطيك، تحط فيديو، هو خصك تخرج بالرد، خصك تعاود، خصك تخرج بفيديو. القضية نخرج بفيديو، تخرج بفيديو، ولات عندكم موضة. ايوا ما غنسالي، واش بقات تخرج وانا نخرج، تتخرج وانا نخرج، ما مساليناش حنا هاد المعاطي. راه ما كتسالاش المعاطي ديال اليوتيوب، راها ما كتسالاش. انا ما ناديه. ما ضد ناديه، ما مع البدويه، ما ضدها، انا مع ضد المنكر، ضد هادشي اللي كيديروا. منعم راه عياق ورجاء راه عيقات. اما في واحد ال live راه قصت كتقول شي هضره يا خوتي، ومازال غنحطوا لكم كتقول شي هضره. انا بعدا من سمعتها تصدمت. فين هو الحياو ديال البدو؟ بنات المدينة ما يديروش حالتك، حاشا تنقولوا حنا بنات العروبية وبنات العروبيه. لا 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 حبيبتي، وراه تحياتي لبنات العروبية وتحياتي لبنات المدينة وتحياتي للمراة المغربية بصفة عامة، وتحياتي للمراة البدوية والمراة المدنية بصفة خاصة. تيقول لك زعما البدوية وهذه، ولكن هي داك الشيء اللي دارت، داك الشيء تقول لها عايشه في مدينة، داك الشيء اللي قالت لك دارت. وحاد ال live دارتو هذيك رجاء، هي دارت ال live من دارها، اختها لمياء كتعيط ليها في التليفون كتقول لها ما تعيطيش ليا، عندي غير تليفون واحد. وامها دايرة live حتى هي، كل واحد داير live. دابا بنادم القاطع ديالهم حير واش يمشي عند هادي يمشي عند هاديك، تيخليو بنادم يدور من live ل live. مسختو، تقاو الله، تقاو الله، راكم مسختو بزاف. وخاص يهضر. انا شخصيا هضرت مع سي يوسف الصحفي، لان راه بزاف بزاف هادشي اللي ولاو فيه، راه ولينا تنحشمو، وهنا كنحشمو نشعلو اليوتيوب. مالكم على هاد الحالة؟ مالكم من الحزام من تحت كتاجر في مرتك؟ تجارة في البشر، تجارة في البشر كيعاقب عليها القانون. انت كتقول المؤخرة والصدر وهادي. اسمحوا لي غادي نعاود داكشي اللي قال، ولكن راه هادشي راه ماشي ديالي، ولكن راه حنا تنحلوا وتناقشوا في الواقع، الواقع اللي كنعيشوه. هادو راه جزء من الحياة ديالنا، من الحياة ديالنا، فين ما درنا كنلقاوهم. الله يحفظ. هترتو واش كاع بهاد الدرجة هادي هترتكم الفلوس؟ راكم كتشدوا واحد البركة تبارك الله باش عايشين. ما خدام لا هي لا انت، ما خدام حتى واحد، وعايشين تبارك الله. يعني راه كتدخلوا، راه الواحد لا ما كانش خدام لا هو لا مرته، وعايشين في المغرب وواكلين وشاربين وعندهم السكن وكل شيء، راه على الاقل غادي تكون شدوا واحد المليون، مليون ونص الناس اللي خدامين. اما نتوما راكم عيقتوا، كل نهار live، كل نهار live، كل نهار live، كل نهار فيديو. عطينا نعطيك، ها انت مرة مع مريم مصاحبه هي وياها ما يتفارقوش على ضد امها. ها هي مريم مشات صالحت مع امها وشرات لها الذهب وداك الشيء، ها هما تاني بداو طاروا رجعوا للرجاء، ها هما رجعوا لناديه. واش القطيع ديالها؟ واش ما كتعرفوش بان كيضحكوا عليكم، كيتصالحوا وكيتخاصموا وقت ما بغاو باش يطلعوا المشاهدة؟ هذا plan ديالو، هادو راه عصابة اليوتيوب، ودازوا من اليوتيوب دازوا للتيك توك. هادو عصابة اليوتيوب، هادو هما عصابة فاس ديال اليوتيوب. العمه والخاله والجدة وجد جده وبنت الخا وبنت الخل وبنت العم، كلشي العائلة كلها دايرة يوتيوب، كلها من طق طق السلام عليكم بكريشه ومن كلشي عائلتهم كلها دايرة اليوتيوب. ما حسدناكمش الله يزيدكم، ولكن راكم عيقتم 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 عيقتم، تمسختوا كاع، تمسختوا. غيجي واحد الوقت اللي غتندموا على هاد الفيديوهات اللي كديروا. ولادكم غيكبروا غادي يديروا عقلهم، غادي يشوفوا الفيديوهات ديالكم، غتحشموا، بغاو يولوا عندكم نساب، غيولوا عندكم. نتوما ما كتفكروش من لقدام، ما كتفكروش العواقب، كتفكروا غير داك اللحظة. هذيك اللحظة غتدخل ليا قاده وقاده، هي فاش كنفكر، فهمتي؟ اما فاش غادي نفكر من لقدام ما كايناش. بحال مثلا ملي كيديروا ال live، لا ما نهضروش حتى تدخل 1000 واحد ولا 2000، لا ما نهضروش حتى تكون عندنا 5000 كعاد نهضروا. لا تهضروا، لا يهضروا لكم، راه كيسمع فيكم على القاطع ديالكم، على الناس اللي ما عندها ما يدير، ما عندها مسكينه، ما عندها بقى ما يدير. هما اللي حاضينكم، هما البنادم اللي واعي وقاري راه ما كيعرفش واش كاينين في اليوتيوب ولا ما كاينينش نهائيا نهائيا، واش عارفين واش كاينين ولا ما كاينينش. والله لا عيقتو بزاف، عيقوا بزاف. كنطلبوا من اخر كلمة غنقول، كنطلبوا من الصحافة وكنطلبوا من الجمعيات. ينوضوا يديروا خدمتهم بحال كيما داروا مع هيام ستار ومع ولد الشينويه ومع فاتحة ومع غيرهم وغيرهم. علاش؟ حيت راه بحال راه ماشي وحدين نوضوا نحكروا عليهم ونوضوا عليهم وما عرفتش ندير لهم وهما نخليوهم. هما راه ماشي زايدين في قميجه بيضاء، حتى هما بحالهم من الناس، منهم من اليوتيوبرات كاملين، جزاء واحد، ماشي واحد ايه واحد لا. كنطالب من السلطات يديروا خدمتهم، كنطالب من السلطات كيما درتو مع ولد الشينويه ومع هيام ومع جاتني جاوني في عقلي ومع شحال من واحد، مع مول الضحكة ومع تا هما ديروا معاهم نفس الخدمة صراحة.